الخوت، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وصحة جيدة. بالنسبة للناس، الحمد لله راه كيعيطوا لنا من كل بلاد، من انحاء العالم كتصل بين الناس، الحمد لله، وكيسولونا. بالنسبة للناس اللي كيسولونا العلاج تاع سرعة القذف او سريع الانزال، فان شاء الله اليوم قررت، ان شاء الله اليوم في العشية غندير لكم وصفه ديال سرعة القذف. ان شاء الله اليوم في العشية غادي يكون فيديو ديال الوصفة ديال سرعة القذف، غادي نحطوه في الفيسبوك ولا في يوتيوب ولا الفيسبوك ولا انستغرام وتيك توك، بثلاثة غادي نحطوه هنا ان شاء الله. الوصفة ان شاء الله غتكون مجربه ومضمونه 100%. وبزاف تاع الناس الحمد لله كتسولنا على المنتوجات ديالنا، راه كاين منتوجات طبيعيين ومجربين 100%. بزاف تاع الناس اللي كتسول كما قلت لكم على الوصفة ديال سرعة القذف، راه غنخلوها لكم اليوم ان شاء الله في تيك توك وفي فيسبوك وفي الانستغرام. تابعوا الفيديوهات، واللي بغى شي حاجة يتصل بينا. واحد الحاجة اللي ناكدوها للناس، الله يرحم الوالدين، هو اتصال. اللي بغى يتصل بينا قيد النمره، قيدوا الرقم ديالي باش ما تشمتوا، ما ينصب عليكم شي واحد. بالنسبة للناس اللي خارج المغرب، الرقم اللي غتصلوا به هو 07 66 15 35 83. بالنسبة للناس اللي داخل المغرب، الرقم هو 06 96 56 48 91. هاد الارقام راه ما كاين غيرهم شي رقم، باش نوضح لكم باش ما تقولبوش وما تشمتوش. الرقم الخاص بالناس تاع برا 07 66 15 35 83. الناس اللي في المغرب 06 96 56 48 91. بارطاجيو الفيديو، الفائدة تعم الجميع، واللي بغى شي حاجة يتصل بينا، وحنا راه الإشارة مرحبا وألف مرحبا، وحنا دائما معاكم وديما غنكون معكم، ودائما غنبقاو نعطيو الوصفات بالمجان ان شاء الله. راه كاين وصفات مجانية ديال الجميع، واللي باش حاجة يتصل واللي باش حاجة يسول، حنا راه الاشارة. اللي خصكم تفهموه مزيان، الله يرحم الوالدين، هو الانسان اللي اتصل واحد المرة وما جاوبناكش، صيفط واحد ال audio في الواتساب ورحنا غادي نجاوبو. شرح audio فيه المشكل ديالك في الواتساب وحنا غادي نجاوبو. بالنسبة للارقام راه هما اللي قلت لكم 07 66 15 35 83 او 06 96 56 48 91. تحياتي.